السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم علي من قناة علي هاكس جيمر. رجعت لكم في فيديو جديد. طبعا اعتذر عن القطعة، ما دا انزل مقاطع لان النت ضعيف، بس اصلح لكم نت وان شاء الله انزلكم. طبعا هاي الحلقة اريدكم تشتركون بقناة حازم ماينكرافت. طبعا قناة خرافية وراح اسوي وياه مقاطع تعاونية كلش خرافية. ما ادري هو تغير اسمها. طبعا هي هاي القناة راح اشوفكم اياها، وراح اخلي الرابط بال description على مود تطبوا لها. اريدكم تشتركون بهاي القناة، فجروا ام المقاطع مالته لايكات، اكتبوا مقاطع #جيش علي اكس جيمر. ها هذا طبعا صديقي بالمدرسة. وبس ما اريد اطيل الفيديو، مع السلامة شباب. باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.